ايه علاقة المستثمرين بدعم البلد للعملة؟ هقول لك مثال بسيط. مستثمر دخل مصر في 2020 ومعاه 100,000 دولار. سعر الدولار في الوقت ده كان 15 جنيه ونص. طبعا الاستثمار في مصر بالجنيه المصري، وبعد تحويل 100,000 دولار لجنيه مصري بقى معاه 1,550,000 جنيه مصري. شغلهم لمدة سنتين، وبعد ما دفع الضرايب والعمالة والإيجار قدر إنه يحقق صافي ربح 50% من أصل المبلغ، يعني 775,000 جنيه مصري. وقرر إنه يخرج من السوق المصري ويرجع بلده. كده معاه أصل المبلغ 1,550,000 جنيه مصري زائد الأرباح 775,000 جنيه، يعني المبلغ إجمالي 2,325,000 جنيه مصري. جه يحولهم في الوقت ده بعد التعويم سعر الدولار 24 جنيه ونص. المبلغ بعد التحويل 94,898 دولار، يعني قدر يكسب 50% بالجنيه المصري وخسر 5%